السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ ياك لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا كلشي بخير وعلى خير، تكونوا كلكم في صحة جيدة وفي احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. اليوم جيتكم فيديو جديد ونتمنى ان شاء الله يعجبكم. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم الكعكه بالطريقة ديال زمان، كي كنا كنصوبوا الناس ديال زمان، كنا حنا كنصوبوا بحال هكا زمان بحال الطريقة هذه. وهانتوما تشوفوا معايا خوتي المقادير اللي عندي هنايا باش ان شاء الله غنصوبوا هاد الكعكه وغنوجدوه، ونتمنى ان شاء الله يعجبكم ونتمنى ان شاء الله توجدوه. تبارك الله راه كعطينا كمية كثيرة ديال الكعكاع كيخرجها لينا، وفيه المقادير بسيطة. عندي هنايا 3 ديال الخميرات ديال الحلوة، عندي 3 ديال الباني، عندي هنايا نص كاس ديال الماء الزهر، عندي الدقيق، عندي هنايا 2 كيسان ديال الماء، عندي 3 ديال الزيت و3 ديال السنيده و2 ديال الجنجان، واحد مطحون واحد هكا بلا طحين، وعندي 2 معالق كبار ديال النافع. دابا كندير الزيت هو الاول باش ان شاء الله نعجن العجينة ديالي. وانتم تشوفوا راه ما فيهاش المقادير كثار وكتعطينا كمية كثيرة ديال الكاكاو، وكيجي هاد الكاكاو زوين ومقرمش وفيه البنه ديال الجنجلان وديال النافع. صافي هنا كندير 3 الكيسان ديال الزيت وكنزيد 2 كيسان ديال الماء. ها هكا خوتي راه كيجينا تبارك الله على مزينات، ونتمنى ان شاء الله تجربوه وتردوا عليا. كندير 3 الكيسان ديال السنيده، صافي. دابا كنبداو نعجنو العجينة ديالنا، وكندير هنا نزيد نص كاس ديال الماء الزهر. الماء الزهر كيعطينا فيه واحد القرمشه واحد البنه زوينة ديال الماء الزهر. وهنا كندير كاس ديال الجنجلان مطحون، هنا كندير الكاس ديال الجنجلان ما مطحونش، وهنا كندير تقريبا 2 معالق كبار ديال النافع مطحون. صافي كنبدا نخلط كلشي وكنبدا ندير الدقيق بشوية بشوية. كندير الدقيق وكنعجن حتى نجمع العجينة ديالي. دابا كنجمع العجينة واحد شوية وغنزيد الخميرات ديال الحلوة وغنزيد الفانيلا. انا ما كنديرهاش عجينه قاصحة بزاف، ما كنديرهاش شوية مرخوفه، كتكون متوسطه، يعني عجينه ديال الحلوة عادية. وهاد الكعكه هذا كيجينا زوين وكيجينا بنين لان ما فيهش البيض. كاين الاخوات اللي ما كيعجبهمش ريحه البيض في الحلوة، اللي ما كيعجبوش نهائيا ريحه البيض. صافي هانتوما هنا كندير 3 ديال الخميرات. ايوا هذه هي الحلوة ديال زمان، الكعكه ديال زمان ديال ناس زمان. غير بغيت نديرو قلت نشاركو معاكم. درت 3 ديال الخميرات ديال الحلوة والفانيلا طامو 3، كتعطينا فيها ريحه الفاني زوينة مع الجنجلان والنافع، كتكون حتى هي زوينة الريحة ديالو، كيكون مقرمش في ريحه الفانيلا مع ريحه النافع والجنجلان، تيكون يا سلام. نتمنى ان شاء الله تجربوه وتردوا عليا. وتبارك الله كيعطي واحد الكمية كثيرة كي قلت لكم. صافي بحال هكا كنبقاو نجمع حتى نجمع العجينة ديالي كاملة، نجمعها ان شاء الله وغندوزها في الماكينة. الماكينة حتى الا كتبيد ديك الماكينة ديال الكعكاع ملي كتعجن هكا كدوزو فيها، لانها كتدلكها باش ما تدلكاش كيجي الكعكاع ديالنا زوين وكيجينا مقرمش وهشيش. صافي بحال هكا نبقى هانتوما تشوفوا معايا هاي العجينة ديالي جمعتها. ايوا دابا غندوزها في الماكينة ديال الكعكاع، غندوزها هي الاولى عاد ان شاء الله نبدا نصوب بها نصوب الكعكاع. هانتوما دابا كندوزها في الماكينة هي الاولى. الماكينة راه كتدلك لينا العجينة تاع الكعكاع وكتجينا هشيش وكيجينا زوين. الا عندكم بحال هاد الماكينة هذه غيجيكم الكعكاع على مزيناتو. صافي كنبقى ندور ونخرج العجينة كاملة من هاد الماكينة هذه. قلت لكم راه كتهشش وكترطبو، كيكون هشيش كيكون زوين. صافي راه كيجينا هاد الكعكه هذا كيقلت لكم زوين. ايوا غنبقى بحال هكا حتى نخرج هاد العجينة كاملة من هاد الماكينة هادي، لان غادي تشد ليا الوقت، وباش ما نطولش عليكم الفيديو بزاف. هانتوما خوتي تشوفوا هادي اللي خرجت من الماكينة، هانتوما تشوفوا اللون ديالها ابيض لان دلكت، وهذه هانتوما تشوفوا معايا راه كيباقي اللون ديالها. دابا هانتوما تشوفوا معايا هنا كنخرج كنصوب الكعكع وكندورو على الكاس باش يجينا هو هذاك. الا بغيتو الكعكع يكون كبير شوية غديروا على الفم ديال الكاس، ما بغيتوه صغير شوية غديروا على القاع ديال الكاس. هانتوما بغيتو الكعكعه تكون كبيرة ديروها دوروا على الفم ديال الكسكاس، الكاس بغيت نقول الكاس، قلت الكسكاس ماشي مشكل. صافي كنبقى بحال هكا حتى نصوب الكعكع ديالي كامل. هانتوما غنشارك معكم وحده اخرى. دابا كنخرجوا من هاد الماكينة هادي، الا بغيتوه يبقى بحال هكا فيه الخطيطات ديال الماكينة كتخلوه هكاك بالخطيطات ديالو، بغيتوه ديروه ملس كتعاودوا ديروه دوزو بحال هكا بيديكم باش يجينا قياس واحد. كنديروه بالماكينه كتعاودوا كنحلوه بيدينا شوية باش يجينا ملس. هانتوما خوتي هاد الكعكع جا ما شاء الله جا زوين. ايوا هانتوما تشوفوا خوتي بحال هكا. بحال هكا كندوروه وكندير باش يجينا قياس واحد ديال الكعكع. الا السيدة كتعرف بحال هكا غديرو غير بوحدها هكا بلا كاس بلا والو، غير عينها ميزانها. هانتوما خوتي انا غنشارك معكم شحال وحده باش شوفوا كي درت ليه ويجيكم ساهل. ها انتم خوتي ايوا غنبقى بحال هكا حتى نسالي الكعكع ديالي كامل والعجينه ديالي باش ما نطولش عليكم. قلت لكم فيديو. هانتوما تشوفوا دابا غندخلها للطاوه هذه، غندخلها للفران طيب باش ما نطولش عليكم الفيديو، نخلوها تتحمر. هانتوما تشوفوا معنا هو الكعكع ديالنا طاب وتحمر، شوفوا تبارك الله كي كيجي. دابا ان شاء الله غنبقى بحال هكا مستمرة حتى نسالي العجينة ديالي كاملة، وان شاء الله نتلاقاو ملي غنساليها. هانتوما خوتي هذا هو الكعكع ديالي، وهانتوما تشوفوا تبارك الله كي جا. نتمنى ان شاء الله يعجبكم، ما تنساوناش الله يسهل عليكم abonner ولا like ودخلوا لنا تعليقات. وهنا خوتي خواتاتي كيسالي الفيديو ديالي، ونتمنى ان شاء الله يعجبكم وتوجدوا هذا الكعكع هذا راه ساهل ما فيهش مقادير بزاف وكيجي زوين وكيجي مقرمل. ايوا هنا كيسالي الفيديو ديالنا، والسلام عليكم. فيديو جاي ان شاء الله.